What the hell؟ What؟ I'm sorry، ما كانش قصدي اعمل حاجة ليك يا ابن العادي، يخرب بيتك. Welcome back guys to more God of War. معكم حسان سالم. بآخر الفيديو اللي فات أنقذنا أشباح البحيرة. آخر شبح حكى لنا إنه كابتن فريقه وفريقه محبوسين تحت المي، فالمفروض ننقذهم. هلا هو الخريطة هذه إلها ساعة بتضوي. The Journey، الرحلة. هاي المنطقة غطيناها تقريبا باستثناء هذا التحدي، بدنا نأجله شوي لأنه من ضربة واحدة بقتلوني فعلى الفاضي. بس هون في هذا المينا وهذا المينا، خلينا نوصلهم قبل ما نيجي هون. Yeah يلا، وين اترياس؟ اترياس لك مالك صافين لك. يلا صحيح الفأس اكتشفت انه بقدر ارميه بسرعة. هلا هيك باخذ وقت، هذه R2 بس على R1. شفتوا كيف؟ هاد شو معناته؟ معناته الكنوز اللي تركناها ورا كان ممكن ناخذهم من خلال رمية الفأس السريعة هاي. مش مشكلة، صاحبي ريحني وقال لي بترجع لهم، لا تقلق حسان. بس في شغلة تانية، wait، هدول ايش؟ هدول ايش الاخضر اللي بضوي هذا؟ ايش؟ مليان اللعبة، مليانة، ما اختلفنا، مليانة. طب okay احنا اوج يمين. تعال بالله لهون شوي نتفه، بلشنا نتوه. لا ما منتوه، ما منتوه، ما بعدنا كثير. او Volunder Chasm، شي هاي؟ Discovered a new area. بقول لي استنى حسان، احنا لساتنا. او entrance. انا اجيت بدي اطلع فوق، نزلت تحت. Okay توهان توهان، oh my God. بس المنطقة خرافية خرافية. شوف الشلال كيف بنزل بالدنيا. هيك هيك بوردت، انا بوردت في هذا المكان لان الدنيا كثير شوب. خلص فهمنا Volunder Mines، مناجم فولندر. بس انا وين؟ والموسيقى تغيرت by the way، الموسيقى تغيرت. ايوه اعطيني مصاري. 9 hacksilver، شو هالشحدة هاي؟ هاي 8. ايش او او ايش؟ شو اللي لفت نظرك man؟ او احفر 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 احفر، طلع قلب الارض. ايش هاي؟ 773، حلوين حلوين. انا طلعت هون بس حسان استنى يعني اكسر القلة دي. قلة. Okay. على فكرة كريتوس مش جايبينه بيسبح، ليش؟ معقول هالشغلة كانت ناقصة؟ شو رأيكم؟ حلو كان لو كان بيسبح. او انا اجيت من هون، okay ممتاز. صح؟ Yeah ما بدي اترك اشي، ما بدي اترك اشي على الفاضي. هلا بترك مليون اشي، ياخذها خلصنا. حلوين، صرنا ماخذين تقريبا 1000 hacksilver. هيه نفوت من هون. كم يعني كريتوس لازم انت تفوت اول وبعدين هو يلحقك. ايه هون شو كان يحكي عند الشعلة هاي؟ بس هاي مش شعلة، كافيجيا صح؟ هيه متفاجئ انا اليوم كثير. هيه شي هاي؟ Soft. Okay هاي اوه World Serpent Scale Fragment 7، هدول للتطوير المفروض. اقرأ يا معلم. Hold on. Let me read this. هيني مستنيك، خذ وقتك. متصربع. ها طمن. شو حكيت؟ Through this path lies the mines of Volunder. This great endeavor was made possible by Andvari the alchemist. Okay، حسب ما فهمت انه هدول المناجم انبنوا على ايد واحد اسمه اندفاري I think، وهو كيميائي ذكي جدا. فهذا معناته انه ممكن نلاقي اشي رهيب هون. ها اوه جدع، شو هالنطة هاي والله يا اندفاري. وهذا اندفاري كان بخاف من القدامى، ناس اسمهم القدامى، بس لانه هو كتير ذكي صار اوه بيزحفوا هدول، صاروا هدول القدامى مجرد ادوات بيستخدمهم. هيو لا هذا بروك. خرعتني يا زلمه، فكرت فهداك اندفاري استخدم القدامى كأدوات في عملياته الكيميائية وتصنيعه للأشياءات. Yeah. Hello Brok. Hello man. What is it, dwarf? There's this alchemist Andvari. Been working out in the Velender mines. بيحكي عن اندفاري. Haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so. Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me. Wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look? If it is on our path. Oh, I see how it is. Not a something for nothing type, are you? Fine. If you find Andvari, I'll make him whip you up something special. Yes. This entry stone here ought to get you inside those mines. Yes. بدنا ندور على اندفاري بقول لي، وإذا لقيناه The Velender Mines is right through these doors. Might as well have a look-see inside, don't you think? Okay. You need that alchemist for something I'm stewing up for you. بروك بده اندفاري. You'll find him. بدنا نلاقي له اياه، واذا لقيناه رح ناخذ اشي رهيب. Okay بروك. هيو هون هو ورا هدول الاشياء. بس بحكي لنا بروك له تقريبا 100 سنة مش شايفه، فممكن يكون ميت. So what'd you find out there? What you selling? What you buying? Okay. Rest armor. استنى. هاي بتزيد ال strength 9 وبتزيد ال defense 1. بس هاي بتزيد ال defense 5 بس. مش عارف بدك اي وحدة. ناخذ ال strength، بناخذ ال strength، بنضلنا نتشقلب عشان ما ننضرب، مش مشكلة. Okay يلا craft. هاي لبسهم بايديه. Reinforced boiled leather armor, not very comfortable but slightly increase strength. طيب equip. Thank you. What are you selling? What are you buying? هون defense 5. اوه نفس الاشي. هات نزيد defense هالمرة. ولا خليه كلها نفس اللبسة. هذا boar hide belt، خليها كلها بنفس اللبسة. Okay. Thank you. Equip. اترياس armor، فيش اشي الا صح؟ لا والله في. دقيقة دقيقة. Aimed shot enemies take increased damage. Basic fighter enemies choked by Atreus will take increased damage. طيب. Atreus will sometimes find health stones when Kratos is injured. ايوه بدي هاي، بلاقي لي health. لاقي لي health لانه انا بدي health. Health. Okay, this one is cool. Yes, yes. You know, being small like us. Thank you Atreus. Equip حبيبي equip. لك شو هاللبسة؟ Okay. Anything else for you? استنى axe مش عارف ايش. Weapon شو يعني pommels؟ Pommels can be equipped on your weapon. Each pommel will increase stats and provide unique perks based on your actions in combat. Pommels can be upgraded. زي اشياء بتقوي السلاح. Okay انا موافق. أوه معيش مصاري، معيش مصاري. ايوه اصلا مش كتير مناح، بضعفوا لي الاشياء يعني مش ناقص ال defense. اما كتير مناح مش كتير. Okay talisman، ايش هاي؟ Talisman have unique effects that can aid you in combat. They can be upgraded at the shop. Okay شو بعملوا هدول؟ يا عمي ما معنا مصاري. هذا شو بعمل؟ Grants an invisible barrier for several seconds when Kratos health drop. هذا بعطينا حاجز يحمينا لثواني، محدودة، بس معيش مصاري. وهاد grants a short boost to strength when create. Okay، لما احس حالي بدي اموت بقوى بقوى. Okay بس معيش مصاري. هون what the hell؟ هدول ايش؟ Reduce the bow arrow recharge time. هذا بيسرع عملية رمي الأسهم. بس أنا على الفاضي كل اللي بعمل. أوه لا مش على الفاضي، هي هون مش على الفاضي. Wait wait، هذا بزيد ال strength، بزيد defense. لمين بس هذا؟ إلي؟ طيب خذ هاي. Yay، upgrade. براو عليك براو. وهون yes، هذا حزام، خد دي. متألق متألق. كمان كمان. اخ معيش مصاري. اوه شوف كل شيء هون قوي. بدنا هاك silver. هون برضه نفس الشيء صح؟ هون بدنا كثير اشياء. طيب بس خلينا اتاكد من هالشغلة. Damn it man. Okay هون ايش؟ ولا معي اشي. خلص حسان لا تدور على الفاضي حبيبي، لانه انت فلست. You sticking around for grains of wisdom? خالص بروك. بروك نافه. هم طيب ماله هاد؟ What does it say? ما بقدر يقرأهم صح؟ These runes read death inside. الموت في الداخل. What the hell بروك؟ Death inside، الموت في الداخل. Thank you so much. Find the dwarf with a green ring. جد القزم الذي يحمل خاتم أخضر. So, Brock said his friend was dwarven like him, wearing a green ring. Yes. Look if you wish. I will be gathering resources for our journey. You don't want to help him? No. Why not? Because I do not run errands for dwarves. كريتوس. كريتوس بيحكي لأتريس بقول له انت دور على الخزم، انا مش مستعد اساعد بروك لانه انا ما بساعد اقزام. كريتوس. هيه متذكرين قعدة وناسا الفيديو اللي عملته من فترة وقعدنا نتفرج فيه على يي على اللعبة؟ هون كانت هون كان الفيديو صح؟ قعدة وناسا متذكرينها؟ هي هذا الوحش. If that kills us, that's it. No Valhalla. آكل الأرواح هذا اسمه. Ever. It does not attack. Ah. Mom made them sound more dangerous than that. Then do not drop your guard. Come. ام اتريس حكت له انه هذا الوحش اسمه اكل الارواح، اذا قتلك خلص ما في لك نهاية، رح تضلك عالق بين الحياة والموت ومن الحكي. فكريتوس بيقول له على فكرة هذا ما بيقاتل. يعني غلط معلوماتك. هلا هون في وحوش. لا استنى جينا نلخبط مرة ثانية. اوه wait yes. اوه كيف بتشقلب؟ انا بكبس كبسة ثانية. Yes parry. وو يو. والله الدفاع ظابط، عم باكل قتل كثير قاعد. لا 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 انا هيك بزعل. I hate you nightmares. ايوه هيك. Wait you freak. اكيد انا بنسى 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 بنسى. Yes. Please don't die on me man. والله تجمدوا هذول. ليش ال health تبعهم؟ ال health تبعهم بزيد. في health هناك انه صح؟ No dude, no dude, wait. I'm dead, of course I'm dead. Damn it man. اوه، اللي ساعة بكبس دائرة بدل X عشان اعمل dodge، بس على الفاضي لانه غلط. Damn it man. Wait, wait حسان، wait. Damn it man. Okay okay okay. انت خطير على فكرة، انت بتقويهم قاعد، شفتك انت. Yes، اثنين ثلاثة ودش، صديتك. اثنين ثلاثة ودش. ايه R3 R3. اوه yes حسان، حسان انت بس تركز شوي تضبط معك الاشياء. I dodge it. اثنين ثلاثة و... ايوه هيك. لا خليك صادد. ايوه هيك. Come on you freak, you freak. اخ حسان ركز شوي. But no ring. One of his crew? Scorch marks. There, along the floor and wall. Weird. I guess we keep looking. We? I mean, I'll keep looking. فكر القزم اللي ميت. اخذنا هاك silver منيح. فكر القزم اللي ميت هو اندفاري، بس لا مش هو. فاترياس بقول له خلص خلينا نكمل وندور مع بعض انا وانت. كريتوس بقول له انا وانت؟ تخوت علي؟ اترياس بقول له لا خلص لحالي بدور، لحالي بدور. يا سلام، هاي صرت بلعب في المنطقة اللي صورتها من قبل في هذاك الفيديو. What؟ خلينا احنا صادين على فكرة. فوق you you freak. لك عشو عم تضحك العمى بعيوني؟ وين راحت؟ اثنين ثلاث. شو صار؟ Compass area markers. When the compass turns gold, an objective is somewhere in the area. Search the area for clues. هه في اشي لما يضوي البوصلة ذهبي. شو بس؟ مش وقتك هلا. صديت صديت. اوه تعال. لك وين رايحين؟ You freak! You freak! No! وين حولتني؟ ليش بتنزل بنزل تحت او بتنزل تحت؟ تجمدي بحق الآلهة. No فولجاستيك. لك وينها؟ Enough. Atreus, come help me out, man. I'm not ready. بعرف انك you're not ready. ولا انا ready. باتيستا. You freak. ايوه هيك. She's freaking dead. You will improve with practice. جدع اترياس. لا بس احنا بعدنا كتير. دقيقة دقيقة. نط. No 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 no. ايوه هيك نط. ما تقول لي شطحنا كتير. لكن استنى، بحكي لي هون لا تحت تحت بهديك المنطقة، بما انه البوصلة ضوت ذهبي معناته في اشي، هيك حكالي. مش انا اخذت skill انه بزيد ال health؟ هيا هيا. اوه بس لعدة ثواني، كثير ضعيفة. Okay خذ health، خذ health يساعدك يساعدك. Okay هون في جنزير اترياس. ايش not him؟ I noticed the lack of ring while looting the body. على فكرة هدول التنين، ايه في كنز، كنز الكنوز. كريتوس بيساعد قاعد بقول له على فكرة هذا اللي ميت مش هو اللي احنا بدنا اياه، مش اندفاري. Oh no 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 no، بكرههم هدول، هدول بيلخموني. You freak. Shut up. ضلك صادق حسان، وينها؟ You freak. Oh ايش الحول اللي صار؟ You freak. Don't touch me, don't touch. بكرههم هدول nightmares. على فكرة اللعبة هاي التحكم فيها زي اللي بيعزف الواحد عبيانه. اصابعي كلهم بيشتغلوا. Okay. Boy. Boy. Sir. اقرأ. Hey, it's another treasure map. خريطة كنز. طب ما احنا الاولى لسه ما عملناهاش، هات نشوف هاي شو بتحكي او شو بتعطينا. One rare. طب انا مش عارف هدول كيف ممكن اعملهم. The troll who killed my kin is slain, but the battle has taken its toll. I've buried whatever I have left near his corpse. Ingrid and I used to frequent this beach to watch the sunrise over the temple. هي هي صورته، شايفين صورته؟ هذا اللي كنا عنده من شوي، هذا اللي نايم هيك، صح؟ Damn it man، بدي ارجع هناك. ما تذكروني please. هذا ليش ال armor بضوي؟ بضوي. Oh okay. انهم جداد يعني. طب ما انا عارف انهم جداد، ما انا جداد ولابسهم. خلص خلص حسن، يلا كمل. محل ما هناك هو هيك ال treasure map. طب دقيقة شوي، وين الاشي؟ Goals، no resources. وين ال treasure map؟ Come on. هاي treasure map، هاي الأولى، هاي الثانية، وين الثانية؟ شو هاي الصورة؟ وين؟ والله ما أنا عارف. Okay بنحاول نتخيل منظرها بعدين بس. Okay يعني الصورة اللي على ال treasure map هي اللي بتساعدك. كيف بدنا نوصل هنا؟ اوه اوه wait، بنسى كيف بنشن. Yes لف هلا. لا لا عمي، هذه صارت كلها الغاز وحالتها حالها هاي اللعبة. Take this اشي 2900. Yes حسان، بس في شغلة مهمة، انك انت ماخذ skills ولهلا مش مستخدم اشي من اللخمة. هذا رجع ضوى ذهبي ال compass، معناته في اشي. ها لك شو هاي؟ One of the three seals. حلو، معناته في كنز الكنوز هون. حسان وين طالع؟ اطلع ولا انزل؟ انزل انزل انزل، خذ silver. هاد شو؟ لا طيب هذا الاشي رح يفقع على فكرة. اها في اشي هون. Okay هو في اشي هون. هذا اللي ورا الباب شو قصته؟ خليك شوي. او احنا قتلنا الشبح هون، لفينا اللفة. اذا wait، wait، ارجع شوي بالله. اخ اوه هي وحدة. اوه اوه what اترياس، مرني يا رجل. اوه هذا بيفتح باب مش كنز. هي وحدة. Yes 2 of 3. حسان طلع منيح. Okay طب ها شو؟ بسم الله، المفروض عملنا اشي منيح صح؟ Damn it man، ضلت واحدة عشان نفتح الباب. طيب استنى، انا اجيت من هون صح؟ لازم الاقي الثالثة، please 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 ما تفلموني، بدي اخذ كنز الكنوز. هذا ايش؟ No. طيب خلينا ننزل تحت، ننزل تحت. طب بركي اذا عملنا هيك صار اشي. It's locked، بعرف انه it's locked. بدنا الثالثة. Okay okay مش مشكلة. We will find it sooner or later. برجع برجوع قاعد انا reverse. بركي لقيت اشي. Okay بدنا نقاتل هذا. هي oh my God حسان، هيها الثالثة بوجهك كانت من قبل. لقينا الخاتم. Soul Eater اكل ارواح. Okay please go away. Andvari مات. No need to fight it, right? No, we will fight it. Oh, we will fight it. Because you are frightened of it. عشانك خايف منه بقول له بدنا نقاتله. بس قبل. Yay! افتح الكنز. لازم نرجع، لازم نرجع، في اشي فتح فوق. اخذنا مصاري كثير مفروض صح او لا؟ Okay. Go back, go back. Yay! What happened? بكرههم هدول. Oh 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 wait wait oh damn it man. Yes you freaking freak. جمد اهله. Yay. Watch out father. Yes شكرا اترياس، you're the best man. كمان واحدة، كمان واحدة. R3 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 1 R3. ايه يخرب بيتك. اوه شفتوا هاي؟ دي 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 دي. No هاي الحركة الحقيرة، حقيرة قوي. كيف بيزيدوا هدول؟ You freak you freaking freak. Damn it man. No ابعد عني، ابعد عني يا ابعد عني. هدول الصفر، هذا الاخضر هو اللي موتر لي اعصابي. Dodge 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 dodge، حركة حقيرة. Dodge. Yes yes yes. هي واحد مات. Okay على القليلة واحد يعني ان شاء الله. Please yo too much people. في اشي اخضر اعطيني اياه. ال health بتاعي، ال health. طلعوا ال nightmare. Above you, watch out! Watch out! أنا بدي أقول مش بدي أعمل، بدي أعمل هيك. Yes buddy. R3 R3. Yes dude. شو القصة؟ في health لكنه watch out father. بلا father بلا هبل. خلص موت انت. Above you. يخرب بيته هذا اللي فوق. شفت دي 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 هاي. Yes yes yes. R3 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 dude. ليش ما ليش؟ Go to hell. صديتك يا nightmare يا معفنة. ولك انت بدي اعطيك اياها charge هيك. يخرب بيتهم كل هذا عشان فتحت الكنز. I hate you freaks. خد زيد نتفة health. Oh لازم نطورها هاي شو اسمه. وبعدين وينه هذا الخالص؟ اترياس انا اعطيتك مهارة انك تعطيني health، وينهم؟ وينهم ال health؟ كتكنيله ضنايا. بس على فكرة من الاخر الفايتات بدك تستخدم كل اشي بتعرفه وما بتعرفه كله مع بعضه. Yes فتح الباب، فتح الباب، فتح الباب. مش تفلموني جوا برضه تجيبوا لي ديناصور اقاتله. This is crazy. What? How are we supposed to kill something made of rock? Be strong, Atreus. Stay focused and look for a weak point. Yes, sir. Okay اترياس خايف من اكل الارواح، بقول لك كيف بدنا نقاتل واحد كله حجر. بقول له بدك تركز. اوه احلى health. شايف اترياس، انا اللي بلاقي ال health قاعد. وينك حبيبي؟ خليك صافن، انا اللي بلاقي ال health. ما بتساعدش ابو. طب شو فرقت يعني هناك عن هون؟ شو هالهبل؟ ايش الدائرة هاي؟ عشان انزل صح؟ ما بدي انزل. Damn it man، شو معناته هذا الحكي؟ كبس الدائرة بالغلط، انا اسف انا اسف. Stay quiet. Make no sudden movement, which means what? رح يقتلني؟ okay لا ما رح يقتلني. okay thank you. فانا رح اكون كتير بطيء زي هيك وراح اوصل لهداك ال treasure. حاس حالي لارا كرافت بهاي اللعبة، انا هم الكنوز. Oh my god, oh my god, oh my god, I'm sorry, I'm sorry, sorry طر. اوه اوه شو اخذنا؟ Light runic attack, a quick shock. اخذنا سلاح جديد، قصدي اشي. شفتوها اللي على الصورة فوق؟ Holding R1 charges up the attack. Nice man. إيه طب hold L1 و R1 مع بعض. وهي ايش؟ هاي تبعتي. Okay، هاي level 2 يعني؟ فكرة هاي level 2 من الضربة هديك تبعت، عرفتوها؟ Wait man. هي هاي بضرب على الفق. Okay، وهاي شو بعمل؟ Okay okay، ما راح اقتلك انت بس. Yes. Okay, you can go back, man. What the hell? What? I'm sorry، ما كنتش قصدي اعمل حاجة ليك يا ابن العادي، يخرب بيتك. We can use it against him. You freak! اجيت بد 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 بد. Oh my god. مش عم بنقص اشي من ال health. Watch out father. طب كيف نقص ال health معه؟ إيه. Okay okay. فهمت فهمت. لا لا لا، ايش بتعمل؟ ايش بتعمل؟ Okay، هذا لازم اضرب جوا انا. لا مش هيك. That's a nice one، بس انا عم بلخبط بالكبسات. اجت فيه. ما اجت فيه. Come on come on come on، لا ابعد عني ابعد عني، ما تهبل، ابعد عني، ارجع عيد الحركة. ايوه هيك. وينك وينك؟ هيك هيك. Yes yes yes. ايش الجوكر في وحوش؟ Yes. طول ما انا يخرب بيتك، خرعتني، يخرب بيتك يخرب بيتك، مش شايفني مركز، مش شايفني مركز. Go away. Come on soul eater. اوه I'm sorry I'm sorry I'm sorry. Freak. سكر سكر الباب على حاله. Healing healing stone. صديتك. وين ال healing stone؟ إيه وين ال healing stone؟ I hate you Atreus, you freaking freak. يلا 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 يلا، خلينا نعيد. انا كثير مكشوف. يوه كثير مكشوف، كثير مكشوف، كثير مكشوف. لا مش شايف اشي انا. سكر الباب على حاله. طب خلينا نعمل هاي. Okay that's a cool one. لا this one. What the hell? R3. Woo! Yes yes yes. No, what the hell? شو صار؟ You are going down, man. You are dead. Oh. What? Retrieve the. Oh, whoa, whoa, whoa. You did it! I can't believe it. Or three. Stronger than you know. You are stronger than you know. في نقاط See if ضعف that's the بالموضوع. opposite ring. شو اعطانا مفاجآت؟ Okay okay okay. 42. Nice. ايش هاي؟ ايش هاي؟ Rare enchantment, increase resistance to burn damage. طب okay. شو هاي؟ Green ring. Epic. او Dwarvish inscription. The alchemist. But where's the rest of him? Ashes, most likely. The Soul Eater got him. I guess we Yes. should bring this back to Brock. اكل الارواح قتل اندفاري واخذنا الخاتم من الاكل الارواح. Yay. طب wait، هديك شكلها resource صح؟ لا والله مش resource. طيب هون معقول؟ لا مش هاي، هاي لا، هاي برضه لا. شو اللي اخذناه احنا هون؟ معقول؟ Go to socket. هيها، بسم الله، خرعت حالي انا. هيها increases resistance to burn. هذا بيزيد الدفاع. هي شايفين ال defense 4 ساعات. يا سلام. اخذتها صح؟ Yes. الله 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 الله. يو. طب انا شوفوا بس اعمل هاي بفكر حالي منشن بالفاس، لما اعمل هيك بفكر حالي بصد. معاك عند القصة. ايش بعمل؟ Let's go back. I'm so happy. Okay، نزل الجنزير يا معلم. What؟ شكرا. ايه شكرا عمي. هلا بنقدر نعمل هيك. ايوه زد لنا ال health نتف الريحة ولا العدم. اقرأ. These runes were written fast. ايش؟ Spells out Ejim Staney. شو يعني؟ I don't know that one. Who Okay. lost the blue one? So now you're interested? We found his alchemist. A reward was promised. Yes, a reward was promised. مزبوط، في اشي لازم ناخده من بروك لانه لقينا له الخاتم. What؟ اوه، بدنا نعمل زي لارا كرافت. Yay! نفس لارا كرافت، Tomb Raider. I hate those freaks. التحمت. صديتك. صديتك. بوم برا بوم بوم بو. صديت. اوه، على فكرة انا عم بلخبط كثير الاشياء بس عم تزبط معي. بكره هدول ال freaks. منيح اللي من ضربة واحدة بموتوا. يخرب بيته. بركض بركض بركض. ايوه شفت هاي؟ دي دي دي. خذ ال health بسرعة. Do you ever get used to this? Used to what؟ حبيبي انا متعود على القتال من يوم يومي. مش عارفني كنه اتريوس، مش عارفني. في كنز هون. شفتك شفتك حبيبي، ما تفكر اني ما شفتك. شفتك يا هاكسل. حلوين. ايش هدول المجوهرات او الاشياء هاي اللي بتلمع هاي؟ لا قصدي هاي. منظرهم رهيب ولونهم حلو، بنفسجي جميل. زيد ال health. استنى، بتاعت ال health على فكرة صايرة منيحة، مش كتير بطيئة. مع مين مع مين بيحكي؟ اتريس انهبل. Thank you so much. يلا بدي اشوف شو الجائزة من بروك. شفتك you freak. ايش ماله هذا؟ على فكرة ماله اشي ولا لا؟ No. Charge charge charge. بو. انا اقول لك شو بدنا نعمل فيك. هيك وهيك. You freak freak. Yes، تجمد ايها الفريس. خد في health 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 health. No you freak, enough. صد. كمل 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 صد. يا عمي شو هالقصة هاي؟ منزيد الدفاع ومنزيد مش عارف شو، ومن ناكل كفين ومنصير هذا بنموت. اخ health حلو ممتاز. حلو، شفت الكنز. حلوين على فكرة. صار معنا اشياء المفروض انه اوه احنا عم نرجع. ممتاز. كيف بيتعربش عليه اتريس. يتسلق شجرة. يي ايش ماله هذا؟ ليش بتتنهد؟ هم اوه في شيء بالماء. اوه اخذناه قبل حسان. Let's go back to Brok. ها شفتك شفتك. احفر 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 احفر. طلع قلب الارض. هي دي شو اخذنا؟ وو ممتاز. على فكرة رح نرجع لبروك ونطور اشياء. I'm very excited. Yay. ها في health اللي تركناها. شفتوا كيف؟ شفتوا القرارات اللي بتكون منيحة. Okay يعني مش كثير فظيعة يعني. بنعمل هيك. Okay عمهل عمهل. هيو بدقدق بروك. بروك we find your man. كان راح فطيس يا زلمة. Your alchemist. I'm He's sorry, dead. Brock. The hand is all we could find. Still wearing the ring. There was a soul eater inside, and well, it must have burned away the rest of him. Suppose you'll still be wanting some compensation, huh? طبعا بدنا الهدية. Naturally, he says. Miani Feruxi. شو؟ بسب علي. شو اخذت؟ Rare axe pommel. اخذنا pommel. Very low perk activation I'll chance take a closer to look grant at this protection here barrier ring. preventing damage from enemy attacks. Thari left a bit of magic inside for he croaked. Dwarves can do that? Sure, What? Dwarves and magic jewels is like flies and pig lips. والله الاقزام كثير معهم I'm not as interested as I thought. مجوهرات سحرية زي اللي اخذتها هلا. What is this? هدول what? هدول معي من قبل؟ ولا انا هاي اصلا مستخدمها. Okay ال luck بنقص 2 بس ال strength بتزيد 4 وال defense 4. والله رهيب. Very low perk activation chance to grant protection barrier preventing damage from enemy attacks. بقول لي في احتمال قليل انه هذا الاشي يعمل لي حاجز يدافع عني. Okay خلي ال luck ينقص 2. هو شو هو ال luck اصلا؟ Increase perk increase XP و hack silver. Okay لا هذا اهم. Yay! شو صار؟ Okay we are fine. يا عمي خلص هدول اللي بدوا قاعدين خلص. هي ال armor تبعه خلص، هي ممتاز. هي لابس لبس العيد. ايه second hand soul XP. ايه شو هال XP هاي؟ 3000 وإشي XP؟ Damn it man. طب تعال انت وينك؟ طورني طورني لك طورني. 15 minutes later. Okay geeks، انا المفروض طورت كريتوس منيح واشترينا skills وصار شكله ارتب من قبل. على فكرة هيك صار شكله انه معقول. واشترينا skills، قلت لكم صح ولا لا؟ مهم. قويت اترياس، قويت كريتوس، المفروض هيك الوضع تمام. وهذه ما كانت لا على البال ولا على الخاطر هالمهمة الجانبية هاي. الواحد لازم يبحبش كثير. طب هلا ايش بدنا نعمل؟ بدنا نروح. بدنا نروح. مش عارفة تنكسر. بدنا نروح عند شو اسمه، على المينا اللي ما وصلنا لها قبل، اللي هي هدول. يا هلا قبل ما نوصلهم بتصير معنا حفلة تانية. حفلة جديدة. Let's go out man. يلا. اوه شكرا بروك على المساعدة، واسفين على صاحبك اللي راح فطيس اندفاري، اكلوا اكل الارواح. Yeah he's dead. طيب انا بدي اتوجه لهدوك Lake of Nine، بحيرة التسعة، فيش بحيرة العشرة. Wait ايوه، شو هاي البوابة؟ Wait wait، هذا البرميل راح يعطيك اشياء حسان. Wait هيك هيك بو 215 hack silver. Massive. There must be a way to open this gate. في طريقة لفتح البوابة، ما بنعرف كيف هلا، مش وقتك مش وقتك. هاي كمان برميل man. لا ارجع reverse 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 reverse. كنز الكنوز، لا مش كنز لحد الان انا مش عارف شو هذا. Or I guess an underwater wheel. Did you just laugh at that? No. You sure? Yes. ايش هذا الاحمر اللي بضوي؟ Don't I know it. اترياس فكر كريتوس بضحك على اللي حكاه، فبقول له I do not laugh. اوه وصلنا؟ ما وصلنا، هذا اشي جديد. What the hell man. اوه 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 okay. مش شايف الدائرة. احنا وين؟ Stone Falls، شلالات الحجارة. في اشي كمان boy. Another map. اعطونا صورة نعرف وينها. لك وين هاي؟ With the boat captain in the belly of the Hydra. The key was mine. طب شو بعطينا؟ والله بعطينا كثير اشياء. شو بعرفني هاي الصورة وين؟ اوه هاي تاعت ال sprint، هاي ال skill على فكرة انا اشتريتها هلا، اللي هي ايوه هيك. جميلة، ابوك عصبي كثير هذا الزلمة. ايش في هون؟ في اشي؟ No. This is weird. احنا وين؟ احنا وين؟ الله وانا عارف اللي كنت ناوي اعمله ما عملتوش. What is this؟ ليش؟ خلص فلت. مش ما يعني شكلها ساحة معركة هاي. Yes of course it is. It is. It is. أوف. يخرب بيتك. عايش بتضحك يا معفنة. كريبة وكويش تقولين؟ فاتيستا فاتيستا فاتيستا. Protective barrier. ال skill اللي اشتريتها اشتغلت لحالها، انها حاجز دفاع. يخرب بيتك من حالك. لك اركزي محلك عشان اعمل هيك وهيك بعدين. ثلاثة وبو يخرب بيتك. على فكرة ها ايش almost ready. بو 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 بو. بدي اعملها. يلا يلا. You freaking freak. You dead. شو هاد؟ You freak. Ready. تعال تعال تعال. I'm not ready. اوه لك وينه؟ فورتيستا you freak. بو بو بو. ايه استنى، لك وين راح؟ You freak. جمدتك صح؟ You are a freaking freak. Not bad, right? A decent Not bad start. man. Nice، وحش جديد هذا. شو اخذنا؟ 631 hacksilver، مش عاطلين. حلوين حلوين. والله ما انا عارف انا وين. هذا الباب تسكر؟ لا، هي الباب اللي جينا منه. هذا بنقدر؟ لا، no، ما بنقدر نفتحه. حلو. ايوه ايوه، اعطوني كنوز بس، اعطوني كنوز. One more for the collection. اوه، اخذنا كمان جزء من السفينة. ليش مسكر هاد؟ طب كيف يعني؟ طب اعطونا hint. اخ ابصر شو في جواته. هذا كنز الكنوز، كنز الكنوز. اوه طب what؟ Come on man. لك شو لازم نعمل هون؟ Okay طب okay what؟ لك افتحوا لنا الباب. اوه اوه هناك. على الفاضي. طب اتريس احكي لك كلمة هون على هذا الاشي. حتى نفس الاعشاب هاي او الاشي هذا الابيض ماسك ب عجلة المي هديك. Nope. اوه wait. Yes. اوه what the hell man. تعال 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 اتريس، اتريس نزلنا الجسر. Come on come on. وراك اتريس. نط صح؟ مش اللي بتنطش عشان في مي. ايوه. يي. Okay. بسم الله. Come and face me, God of Thunder! ماله هاد God of Thunder؟ بحكي عن ثور، God of Thunder اله الرعد. لك مالك معصب؟ Your challenges mean nothing to the gods, spirit. They do not listen. تتحداش على الفاضي بقول له. Though my family devoted their lives to worshipping Thor, I've devoted mine to his downfall. And I will start with that statue looming over my father's grave. Unlikely. You are dead. Is there something we can do? For a reward, of course. If you bring down the statue, you have my blessing to loot my father's grave. He rests on an island to the east. What is this? Why do you Destroy hate Thor this- so much? After my father passed, my mother built the statue to watch over his grave. Imagine our surprise when the god of thunder himself came to offer condolences. At first we were thrilled, but he quickly took advantage of our hospitality. My mother begged him to leave, and Thor, in his drunken rage, killed her. I was left with nothing but grief. Eventually, I lost that as well. حزين هذا. Found only rage in its place. I'm so sorry. هذا Boy, we have a statue to destroy. بدنا ندمر تمثال ثور. هلا هذا الشبح عيلته كانت تعبد اله الرعد ثور، الا هو. ليش؟ لانه هو قتل ابوه. وقال يعني بحكي لنا برضه انه بعد ما قتل ابوه اجى لهم يعزيهم، قال ثور هيك بحكي. ومش بس هيك، وبعد ما عزاهم قتل امه. معقول ثور هو الشرير تبع القعده؟ Damn it man. فبده ايانا ندمر تمثال ثور. هه فتحنا البوابة. والله شطحنا شطحة احنا ما إلهاش نهاية. That's it. That's it. My father's grave lies on an island to the east. On island Do to not the east. mistake my mother's statue of Thor with that monstrous eyesore to the south. What? طيب بقول لي انه اذا بندمر التمثال، okay، بنقدر ناخذ الكنز اللي عند قبر ابوه. قبر ابوه في الشرق على جزيرة. Okay dude. طب هون مش فكرت في في شيء مسكني من هون. Damn it man. يما بسم الله. What the hell. اوه هذه العجلة ماسكتها النبتة. okay طيب هلا ايش بدنا نعمل؟ ننضم للتمثال. okay let's go اترياس. Damn it man. عم نشطح عم نشطح. The one whose mom was killed by Thor? What about him? Let his story be a reminder. The lives of men mean nothing to the gods. I know, Father. You know. Yeah. But do you listen? Yes. Good. بيحكي له سمعت قصة هذاك الشبح؟ هذا دليل على انه ارواح البشر لا تعني شيئا للآلهة مثل ثور. هذاك هو صح؟ طب كيف بدنا ندمر التمثال؟ كيف بدنا ندمره؟ How are we going to destroy it? The snake he's holding. A world serpent? Too small. Yeah, but maybe Thor's just really big? Unlikely. خشينا في البرميل، انخرعت. طب انه ايش؟ Wait man. احنا اجينا هون قبل، بس معقول هلا يفرق اشي؟ يلا ندمره. أوه. كيف بدنا ندمر تمثال ثور؟ اي والله ماني عارف. This is weird. طب okay wait. فيش. اوه شو هاد؟ Destroy the statue of Thor. هذا هون. انا رحت لورا. هون بدنا ندمر الاشي. طب okay خلينا نروح هناك اذا هيك. Damn it man. Let's go back. Okay وصلنا البوابة. ما الذي؟ اوه ايش؟ Veithurgard Pass، ممر فيثرغارد. Damn it man، مش شايف اشي. Okay wait wait wait. طب احنا قربنا لتمثال ثور kinda. اللي نويت اعمله بهالفيديو ما عملتوش. Oh okay ايوه احسن خلص بكفي. Yes wow another dude. سمعناش اشي احنا صح؟ ولا معنا اشي. Okay geeks هعمل save ممتاز. اوه خلص الشحن وخلص كل شيء عندي. Okay geeks الفيديو الجاي ان شاء الله بدنا ندمر تمثال ثور، بدنا نشوف شو هالقصة شكلها very exciting. انا رح اضطر انهي الفيديو لهون، بتمنى يكون عجبكم. طبعا بتشكركم كثير للمتابعة. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوني من ال like وال subscribe وال share، وانا قريبا برجع لكم بفيديو جديد. بامان الله.